السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعضينا صينية كيكة بالشوكولاتة، هشة وجميلة وخفيفة، مرتفعة وجميلة جدا. ان شاء الله هتعجبكم. ان شاء الله النهارده هنعملها في الخلاط مع بعضينا، ممكن تعملها بالمضرب اليدوي. طبعا معانا الخلاط هنا اهو، هننزل فيه بالثلاث بيضات. انا بحب اطحن البيض الاول، اديله ضربة كده. تمام. وهنحط له ملح وهنحط الفانيليا، هطحنهم وهرجع لكم. طبعا بعد ما خلطت البيض والفانيليا مع بعض لحد ما عملوا رغوه كده ولونه يفتح معانا، هننزل بالسكر. طبعا هنزل بنص كوبايه نص كوبايه، مش هنزل كله مره واحده. هطحنه في الخلاط وهرجع لكم. طبعا بعد ما خلطنا السكر مع البيض بقى لونه مفتح كده ومفيش اثر للسكر خالص، هننزل بالزيت وهننزل بالكاكاو 3 معالق، وهنزل بالكوبايه ونص لبن، وطبعا ضفنا كل المكونات. هنخلطهم كلهم في الخلاط وهنرجع لكم تاني عشان صوت الخلاط. حضراتكم شايفين في الخلاط، هننزل هنا في البوله بتاعتنا. طبعا انا نخله الدقيق وهنخله تاني. كل ما تنخل الدقيق بيديكي كيكه هشه وجميله. هنخل الدقيق مع بعض تاني اهو. طبعا انا بحط دقيق على قد الكيكه ما تاخد، على قد القوام بتاعها، ما بعيرش دقيق، يعني على قد القوام المظبوط خلاص. طبعا هنزل بكيس فانيليا، كيس بيكنج باودر، وهنخلط مع بعض. طبعا بنخلط في اتجاه واحد. نخلط في اتجاه واحد زي ما حضراتكم شايفين. هنحط حبة دقيق كمان لحد ما تدينا القوام اللي احنا عايزينه، القوام المظبوط. ننزل طبعا الدقيق اللي في الاركان كده لجناه. طبعا نضيف كده القوام المظبوط للكيكه اهي، ما تتجلاش عن كده. كده القوام المظبوط كده يطلع معاكي خفيفه وهش. تمام. طبعا هنا معايا صينيه حاطه فيها ورق الزبده. طبعا انت ممكن الصينيه بتاعتك. طبعا هننزل بالخليط بتاعنا هنا في الصينيه اهو. طبعا نزلنا الخليط كله في الصينيه بتاعتنا اهي. طبعا احنا مولعين الفرن، هندخلها على فرن هادي، واول ما تطلع هنوريها لكم. طبعا هنعمل مع بعض صوص الشوكولاته. معانا هنا نص كوبايه زيت، 3 معالق كاكاو خام، معانا كوبايه لبن، ومعانا كوبايه سكر. هنحط المكونات دي في الخلاط معانا هنا اهو. هننزل باللبن، وهننزل بالكاكاو الخام، وهننزل بالسكر. هنخلط المكونات دي لوحدها الاول وبعد كده نرجع تاني. طبعا بعد ما خلطنا المكونات دي مع بعض هننزل بالزيت. الزيت اخر حاجه بننزل بيها، وهنديهم برضو خلطه مع بعضهم تاني كده. طبعا بعد ما خلطنا صوص الشوكولاته بقى بالطريقه اللي حضراتكم شايفينها كده، بسم الله ما شاء الله، تجيله اهو. طبعا ده كويس كده، مش محتاج يتحط في تلاجة ولا حاجه. قوامه كده كويس، كده قوامه كويس جدا. تمام. طبعا صينيه الكيكه في الفرن اهي خلاص. ارتفاعها جميل جدا زي ما حضراتكم شايفين. ان شاء الله نطلعها ونوريها. طبعا بعد ما طلعنا صينيه الكيكه من الفرن زي ما حضراتكم شايفين كده اهي، طبعا مرتفعه وجميله جدا. طبعا صوص الشوكولاته اللي عملناه مع بعض هندهنها بيه. بعد ما دهناه بالشوكولاته كده زي ما شايفين،
طبعا انا معايا بسكوت اوريو طحناه هزينها بيه. انتوا لو عندكم اي حاجه حابين تزينوا بيها عادي زينوا بيها. هنيجي على وشها كده هنرش البسكوت الاوريو ده زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بعد ما رشينا عليها البسكوت الاوريو كده زي ما حضراتكم شايفين، طبعا هنقطعها بالسكين. طبعا بعد ما قطعنا الكيكه بتاعتنا، طبعا احنا نقول عليها جاتوه مش كيكه يعني، بصراحه مرتفعه وهشه وخفيفه وقطميه بصراحه يعني جميله جدا. زي ما حضراتكم شايفين جميله جدا بصراحه. بتمنى طبعا ان كان الفيديو عجبكم اعملوا لنا لايك واشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.